السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صلوا على نبينا الحبيب محمد عليه السلام. رايحين نخدموا مع بعض هذا الصدر اللي وريتكم في الفيديو السابق ووعدتكم به. انا مانيش راح نخدمه كامل، ولكن نخدم قطعه بقطعه. نخدم لكم مثلا هذا الورده، العفو، هذه الورقة المنفوخه نخدموها مع بعض، وكل فيديو باذن الله نحط لكم جزء منه. نحط مثلا هذه، نزيد لكم في الفيديو الجاي ان شاء الله الغصن المنفوخ، وهكذا كل مرة نوريكم قطعه من تاع السطر. ويكون في علمكم باللي هذا السطر انا من الرشمه تاعو درتها من راسي، خدمته هكذا وعمرته. المهم نبداو بالورقة. قبل ما نبداو في الخدمة عندي 3 بلاستيك، هذا راه يتباع عند محل لوازم الخياطة. عندنا التول، هنا كي نخدمو قبل ما نبداو الخدمة نرسمو على واحد من هذا البلاستيك، نرسم الشكل اللي راني باغيته. حنا اليوم رايحين نديرو للورقه، وعندي التول ديري مثلا هكذا، وراني دايرة الرشمه هنايا اهو، راني خدمته درت 3. التول راه مثني ومخيط من كامل الاطراف باكي نعمر ما تحركناش، هذاك البلاستيك ما يتحركش. ودرت الرشمه هذه كانت مرسومه فوق البلاستيك هذا اللي فوق، وغلفت بالتول من تحت ومن الفوق، وتبعت الرشمه بهذا les strass هادو خدمت به. حطيتو هذا على الرشمه وين نواسي بالبره والخيط، نضرب غير ضربات ضربات برك هنا هنا، ما ديريش هذه حدادي، ديري بين زوج مثلا الخيط هكذا وراك تخيطي. يعني مخيطات وشوفوا كيفاه. هذا من الخلف، حنا نعمروه الان. الكريستال هذا الصغير، نبداو الخيط. الخيط يكون على حساب الكريستال هذا، على حساب اللون. انا نبدا مثلا نبدا منه. عندك هنا البرون، هكذا ندير 5 هكذاك، ندير 5 حبات كريستال. هذه 3 4 وهذه 5 هكذا. شوفي هكذا تجينا. حنا نديروها منفوخة، بعد كي تدوري الخيط ديري هنا ماشي هنا، نجو لهنا ونديرو. ديري هنا حداها، ديري هنا هكذا، انا كي نشوف في هذه كي نشوفو هنا ضيقه، يعني درت 5. هي كل ما تعرض تزيدي وحده خرزة. ندير 6، هاي 2 وهذه 6 هكذا. شوفي دروك ما نديرش، نجي هنا يعني ندير مثلا هنا 7 هكذا. دايرينه هكذا هكذا. شوف كيفاش تجينا. نزيد هنا ديال الفوق شوية هكذا هنا، نزيد ثاني ندير 7. دوك نعمر ثاني هكذا، درت 7، نزيد هنا هكذا. شوف كيف تجي من فوق. نزيدو ثاني 7 خرزات هكذا، تجبدي الخيط ديري هنا هكذا. شوف كيفاش تجي. نزيدو هنا، كي نلصق هنا نرجع لهنا كيما راكم تشوفوا الخيط هكذا. نزيدو 7، ديري هنا هكذا. شوف كي ندير القلم مثلا تلاحظي هنا، شوف هاي هنايا منفوخة أو يبان هنا الفراغ في الوسط. نزيدو نديرو ثاني 7، هاي 7 هكا، نزيد هنا يعني نشوف هنا بلي راهي تضيق، هنا ندير 6 كي نبدا نهبط. هنايا عريضة كنت ندير 7، هنا ندير 6، ندير هنا هكذا، ندير هنا الآن ندير هنا 5، بيجيني كيف كيف. شوفي ديري هنا القالب، تبدي الخيط هك، يعني ما درتش انا 5، درت لكم 4، بتجيني كيف كيف هكذا. 4 هنا ندير نزيد هنا 3، هذه 4، ندير 3. كل ما راهي تصغر نقص، ندير 3، نعم 3، نعم ندير هنا في الأخير ندير 1. أبقى لي كان فراغ صغير، ندير خرزة 1. يعني درت 1، نحطها هكذا، أنا كملنا. هاي منفوخ تلاحظ، شوفي نجي هنا الخيط نقص، نقصصها هكذا الطرف الطرف، هكذا. هاهي وين، هاهي الورقة المنفوخة، كي نجو نلصقوها تلصق هكذا، تلصقها اكثر. احنا الفيديو الجاي ان شاء الله ندير لكم الغصن المنفوخ ونلصق لكم الورده هذه ونشوفوا كيف نلصقوا ثاني الغصن. ان شاء الله نتلاقاو في الفيديو الجاي باذن الله، والى اللقاء.